Number 6. The velocity of transverse wave produced by an earthquake is 8.9 km per second, and that of the longitudinal wave is 5.1 km per second. A seismograph ده جهاز بيقيس الزلازل بلا بلا بلا. The arrival of transverse wave 6.8 second before the arrival of longitudinal wave. تاني واحد هنا عمل زلزال أو حصل زلزال في نقطة هنا، ده المركز. حصل 2 waves طلعوا في الأرض، في اللي هو بتبقى جوه الأرث ديت بتبقى longitudinal wave، وفي واحدة بتبقى transverse wave. الاتنين طالعين في نفس اللحظة، يعني هو بمجرد ما بيحصل الحاجة اللي بتعمل الزلزال الاتنين بيطلعوا في نفس اللحظة. الاتنين عشان نوعهم مختلف مش لازم الاتنين يبقوا بنفس الفيلوسيتي. فهو بيقول لي ان الترانسفيرس ويف ماشية بفيلوسيتي 8.9 كيلومتر بير سكند، انما دي ماشية بفيلوسيتي 5.1 كيلومتر بير سكند. سيسموجراف هيعمل ريكورد لدي الاول، لان دي هتوصل الاول صح؟ لان هي اسرع، فدي هتوصل الاول. بعديها بتايم، يعني هي لو كانت واخده يعني مشيت الديستانس دي خدت تايم اسمه تي، التانية هتمشي الديستانس دي هتاخد التي وهتتأخر عنها 6.8 صح؟ يبقى تي بلس 6.8. انا وصلت الساعة 5، بعدين محمد وصل بعديها ب5 ثواني، يبقى هو وصل ايه؟ 5 و5 ثواني صح؟ يبقى انا كده لو احنا الاتنين بادئين من نفس اللحظة بالظبط، يبقى هو خد الوقت بتاعي زائد ايه؟ الحتة اللي هو اتأخرها. فيها مشكلة؟ الاتنين مشيوا نفس الديستانس صح؟ يبقى هما الاتنين عملوا مثلا ديسبيسمنت اسمها دي. حلو، وعندي الفيلوسيتي بتاعت كل واحدة. اللي انا اعرفه ان دي 1 ايكوال دي 2. دايما لما يبقى عندي حاجة unknown تساوي الانون بالايكوال، الحاجات الايكوال سواها ببعض. الديستانس الاولانيه اقدر اقول ان هي عباره عن الفيلوسيتي بتاعتها في التايم، مش انا عارف ان الفيلوسيتي ايكوال ديسبيسمنت اوفر تايم، يبقى الديسبيسمنت ايكوال فيلوسيتي في تايم. حلو، يبقى ديت هتبقى ايكوال v1 في t1، وديت هتبقى v2 t2. v1 ب 8.9، t1 اللي هي اسمها t يبقى 5.1 في t بلس 6.8. تمام؟ انا كده عندي قانون واحد، مين هو؟ التي. اقدر اجيبه؟ هنعمل ندخل ال 5.1 هنا وهنا الاول، يبقى 8.9 تي 5.1 تايمز ده، حد يعملها بسرعه كام؟ 0.68 صح. هنودي دي بالنيجاتيف، يبقى كده ديت هتبقى 3.8 تي، يعني عملت 8.9 تي minus 5.1 تي equal 34.68. يبقى 34.68 divided 3.8 هنشوفها بكده. طيب هو الحقيقة ان هو مش عايز التايم، لان ده اللي اقدر اعمله. انا بشوف انا اقدر اجيب ايه. هو عايز ايه بقى؟ هو عايز الديستانس من الارثكويك، يبقى الديستانس equal velocity في time. يستحسن نشتغل بالاولاني بدل ما اشتغل بالتانية واعمل بلس 6.8 وبتاع، يبقى ايكوال الفيلوسيتي الاولانيه اللي هي 8.9 كيلومتر. 7 بيقول لي trace اللايت راي دوت in the given figure two plane mirrors separated by with angle 60. هو عايز الانجل اوف incident على السكند mirror، وعايز السكند انجل اوف incident on the first mirror after reflecting from the second mirror. الري دوت هيرفلكت بالمنظر ده، لان الانجل اوف ريفليكشن من الرول بتاع الريفليكشن ايكوال الانجل اوف انسنت. يبقى انا برسم النورم والري هيرفلكت بايكوال انجل بالظبط. دي كده بكام؟ ب 40. عرفت منين؟ دي 90 عملت 90 ماينس، ودي 60 تبقى دي كام؟ الترينجل ده بقى يبقى ديت لا
40 و 60 180 minus 40 و 60 هتدينا 80. لو رسمت النورم هنا يبقى الانجل دي هتبقى كام؟ الانجل دي ب 10. يبقى الانستنت انجل هنا ب 10 وهو ده الريكوايرد الاولاني. هو بيقول لي انا عايز الانستنت انجل، الريكوايرد الاولاني بيقول لي عايز الانستنت انجل اون سكند ميرور 10. عايز الانجل الانستنت على السكند ميرور، مش هو لما يعمل ريفلكت كده تاني هينزل على السكند ميرور هيعمل ريفلكت برضو ب 10. ايوه عشان هما قد بعض. تمام. لما ينزل هنا عايز الانستنت هنا، اروح راسم النورم ده هيعمل انستنت هنا اللي انا عايزه هي دي. ماشي. هي دي كلها 90. طيب بصوا انا ممكن اعملها بطريقه بسيطه قوي. شايفين دي مش 40 في التراينجل ده كده اهو، دي 20 ودي كلها 140. يبقى دي 180 ماينس 160 ديت هتبقى 160 تبقى ديت كام؟ 20. يبقى الانسنت انجل هتبقى 90 ماينس دي تبقى 70. الانجل اوف انسنت على السكند ميرور هتبقى 10 ديجري. الريفلكتد انجل او الانسنت انجل على الفيرست ميرور تاني، لان هي طبعا لو عملت ريفلكت خلاص هتبعد ب 70 تانية هتبقى ايكوال 70 ديجري.